كيف دنيا بدون بنات؟ جملة ما تدخل عقل، واللي يكره البنات عقله والله عقل سطل. مين يضبط السمبوسة القيمات والكوسة؟ مين تتمنى يبوسك؟ مين يخلص لك فلوسك في السوق؟ مين يحوسك؟ لمين بيكون جلوسك؟ مين يغسل مواعينك في السحر؟ من راح يعينك؟ مين تشوفه تنام عينك؟ مين يسأل دائما ويقول وينك؟ مين يغسل الغسيل؟ مين يكوي ومين يشيل؟ مين يسوي المستحيل؟ مين يضبط العصير؟ البنات والله البنات، البنات والله البنات. لولا البنات الدنيا تظلم، لولا البنات والله تظلم. لولا البنات ما في عسكر، لولا البنات مين حيسكر؟ غير البنات ما شفنا سكر. وش تستفيد من الولد؟ وش تستفيد من الولد غير المشاكل في البلد؟ حتى الصيام على الله